شكرا لك زميلي هشام الخلسي. أصدقائي المشاهدين متتبعي بين سبورت، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. لحظات قبل انطلاقة مباراة القمة، المهر انتصار اليوم باش نخرجوا من حالة الركود اللي تعيش فيها كرتنا منذ يوم السقوط في مابوتو ذات يوم من نوفمبر 2009. أيام الجينيا وفات، الغسرات تعدات، l'équipe هذه عندها مستقبل وهامش تطور كبير برشا، ويا رب يا مولانا كالعادة إن شاء الله تكون معانا. جدي غنى في عهد البايات النشيد بدوام هذا العصر، وأبي غنى في دولة الاستقلال ألا خلدي يا دمانا الغوالي، وأنا غنيت حماة الحمى يا حماة الحمى، هلموا هلموا لمجد الزمن، لقد صارخت في عروقنا الدماء، نموت ونحيا نموت ويحيا الوطن. كيكي بولا، خافير بالبوا، لا فابياني وميليونزو. انطلاقة المباراة في خطأ لا للفريق الغيني الاستوائي. حكم المباراة سيشيرن راجيندرا برسار. في الصورة أمامكم ستيفان بيكر الأرجنتيني. يمشي شيخاوي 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 شيخاوي، يعطي passe bravo، يمشي الفرجاني يعطي الكليب كبير، معلول chance وتوزيع وكرة جول. مش ممكن، الكرة الأولى للمنتخب التونسي. قلت لك يا الأولاد التي لم نتخطاها من عام 2004 منذ الفوز على السنغال يا فاديغا 1-0 يوم الضباب جوهر المناري. انذار أول في المباراة في مكانه على حسين الراقد، انذار مستحق مفيش نقاش. فريق الغين الاستوائي هو اقوى دفاع في الدوري الاول، قبله كان هدف وما قبله كان هدف في الشوط الثاني، ما قبله حتى هدف في الاشواط الاولى. ان شاء الله اليوم الفريق التونسي سيسجل، هنا نحفروا لهم، وان شاء الله المنتخب التونسي باش يسجل الهدف الاول في هذا الشوط الاول. فريق ما قبل حتى بونتو في الشوط الاول. لحد الان 11 دقيقة مباراة كؤوس، ينتفي في مرمى فيليب بوفون. رد بالنا من بالبوا، بالبوا احسن لاعب في الفريق مع رقم 10 ايميليون سو، يمشي بالكرة بالبوا، بالبوا رد بالك على القائم الثاني سليمة يا ستار يا ستار يا مان على اختار. كرة الرقم 14 كيكي بولا يلعب في مايوركا، ولكن الفريق B، الفريق الثاني ال réserve. المنتخب الغيني الاستوائي يوصل في هذه الدقيقة ال 200 دقيقة ما غير ما يقبل هدف. الاخير احسن من الاولانيين مثل كل الفريق. الخزري والحارس وبونو، حط ساقيك يا عبد النور، ما فماش فيها فاول واضح ولكن فيها قرار واضح من راجيندرا برسار سيشيرن الموريسي، 45 سنة، سنته الدولية الأخيرة. أحال هذا الاختيار لسيشيرن تحديدا في ظروف سنة، في ظروف دولته موريس. خوفنا شوية، قلنا الشك باهي ممكن نعبر باذن الله. تمشي كره المنتخب التونسي عن طريق فرجاني، دخوله عطاه برشا équilibre لوسط الميدان، يمشي شيخاوي يا ولد يا ولد يا ولد، فماش offside فماش offside فماش تسلل. هاني سكت، هاني باش نسكت، هاني باش نسكت يا النيجيري، هاني باش نسكت ونعاود نشوف نعطيك حقك ونعتذر لك لو انت عندك الحق. شوف الكره، فماش تسلل فماش تسلل، رقم 4 كسر التسلل، رقم 4 كسر التسلل السيد روي من إبرنيان من اسكتلندا. بعد عليه يا juge، تمشي كرة طويلة تتحط بالراس، فرجاني فرجاني يلعب الكرة، فرجاني ساسي وخزري، واحدة من وهبي، ولكن لم تهب لنا التقدم ولم يهب لنا متعة وفرحة وتهليل لأول كرة في مرمى فيليب فونو. المنتخب التونسي يلزم يستثمر القوة، يلزم يستثمر الأفضلية هذه في الميدان. ال possession تقريبا أكثر من 50%. يمشي العكايشي، وهبي الخزري، وهبي وهبي الخزري، وهبي برشا كرة شدة، حبتك حبتك خرج له، مش ممكن يا وهبي المثلوثي وحده عاد على اليمين، وحده على اليمين عايش خويا، ترجع الكرة out ركنية، وحده على اليمين عاد. الانانية ضرتنا في ماتش الكونغو، قلنا مش مشكل خاطر كملنا الاولانيين. شوف الكورة بربي، شوف الكورة، بالك ظلمته انا، بالك توترت، شوف وحده خرجوا راس راس، الله يهديك، مش ممكن، مش مشكل، هاي مش مشكل، خيرها في غيرها. يمشي السيام منتصرين باذن الله عن طريق حمزة المثلوثي، حمزة العكاشي يعاونوه عاد، شوف شوف 7 2 3 الان، يمشي كورة ممتازة، اوه بالراس عن طريق الفرجاني، هذا اللي نطلبوه، هذا اللي نحبوه، ملاعبيه الوسط تدخل يا فرجاني، زيد القدام زيد القدام فرجاني والشيخاوي، كورة ممتازة جدا. المنتخب التونسي يقدم شوط اول من الزمن الجميل. يقدم شوط اول متميز جدا، تكتيكيا، كرويا، فنيا. ان شاء الله تمشي معانا الكوره. سيب كورة ياسين، سيب الكورة ياسين. شيخاوي، شيخاوي باهي عن طريق حمزة المثلوثي على القائم الاول، والحارس سهلة لفيليب بوفونو. كره ترجع من دون فيليب، يلعب في نادي ديبورتيفو مونغومو في الدوري المحلي في غينيا الاستوائيه. الفريق الغيني الاستوائي، الفريق الغيني. 39 دقيقة لعب في الشوط الأول. حذاري بلبولي، رد بالك بلبولي، ترجع حذاري يا ستار، وكرة من قلب المرمى، من كرش الحوت، خرجت من سيام. برافو يعقوبي، الخواتيم الخواتيم، امشي بالكرة، امشي بالكرة. يا عكاشي، لباتشي لباتشي لباتشي، حتى اضرب كرة مش ممكن، وفيها كرة، الحكم يقول خطأ. بدينا عاد، بدينا عاد. رشيد رابرسار منين يراه النار بدأت تضرب وتقدح يحاول يوقف الفريق. هذه كرة خطيرة، توغلات، لذلك أنا نقول تماس لن يلعب، هدف لم يكتب رغم الأفضلية للمنتخب التونسي. لابد أن نسجل ونضع الكرة في الشباك. شوط أول ينتهي على البياض، فريقنا واقف مليح، مركز مليح، فريقنا أفضل وأخطر ويلعب قدام ال cage. ناقصنا كان الهدف. تكتيكيا الزملاء باش يحكيوا، لكن باستنتاج مني أنه العكاش يلزم يلقى المساندة، والمنتخب التونسي يحتاج ممكن في الشوط الثاني تأخر في البنية التحتية، ولكن الكرة التونسية حية تمرض ولا تموت. أول مطلب لوزير الشباب والرياضة الجديد الذي سيعين يوم الاثنين في حكومة السيد هو عودة الجمهور للملاعب، هو الرهان على الرياضة كمصدر رزق واستثمار، كمصدر انتماء وافتخار، كمصدر نجاح وتأطير للشباب. ترجع الكرة للمنتخب الوطني عن طريق معلول، يلعب كرة شيخاوي، ياسين شيخاوي، ياسين شيخاوي، شيخاوي خرج على اليمين، يا برشا، تمشي كرة حمزة، حمزة مثلوثي وزع كرة، والهدف الأول، الهدف الأول للمنتخب الوطني التونسي عن طريق العكاشي. جول جول golazo! المنتخب الوطني التونسي يفتح باب التسجيل، 1-0 في الدقيقة 70. هذا وقتك، هذا عهدك، هذا زمنك، حمدا لله يا البلبولي. 1-0 المنتخب الوطني التونسي، جول للنسور عن طريق الشيخاوي، كورة من ياسين ينطلق على اليمين، حمزة يوصلها في السيمتر، والكورة عن طريق العكاشي، ال goleador لاباتشي لاباتشي عكاشي يسجل الهدف الغالي. 1-0 المنتخب التونسي. ملا الارتيستو في كورة استنيناك، يعطي passe ممتازة يا حمزة من احلى انطلاق، يضرب الكورة لاغلى اطلاق. قواعد للمنتخب الغيني تضرب عن طريق un dos tres. غنينا يا ريكي يا مارتين، un dos tres، تونس uno، la Guinée zéro. اول كورة في اوفونو، اول هدف في فيليب اوفونو، 1-0 في دقيقة 70، والجماهير وراكم آلاف وملايين. النصف النهائي تفتح أبوابه، النصف النهائي تفتح أبوابه. ترجع الكرة للمنتخب الغيني الاستوائي. مش هذا المنتخب مع الاحترام اللي وقفنا، مش هذا المنتخب اللي الليلة يبكينا. برافو شيخاوي، فرجاني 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 يعطي كرة فماش تسلل، خلص خلص خلص. خسارة 2015 ليس شرميتي 2007. لا لا لا، توتر من الحارس فيليبي اوفونو. يعقوب يقدم في مباراة ممتازة، والكرة ترجع مرة أخرى. رد بالك رد بالك رد بالك رد بالك، شو يعمل؟ مش ممكن مش ممكن مش ممكن، ما هذه الكرة، ما هذه الكرة الإفريقية، مش ممكن مش ممكن مش ممكن مش ممكن مش ممكن ما يحدث في كرة افريقيا وفي ال Coupe d'Afrique. مش ممكن على حكم يتخاذل ويعطي ضربة جزاء هدية ما فيها شيء. مش معقول مش معقول مش ممكن كرة افريقيا بهذه الطريقة، مش ممكن لإرضاء رئيس الكاف أو لإرضاء رئيس الدولة، مش ممكن مش ممكن مش ممكن. راشد رابرسار، شوف الكرة أمامك، شوف الكرة أمامك، فما زاد شوية خبط يا مثلوثي، يستنانا هو في الدورة. مش ممكن مش ممكن. ماذا سأقول؟ هل هي كرة الشرميتي الكاوو أم حكم ب3 نقاط كل واحد يكمل وحده؟ مش معقول مش معقول، لا مش معقول مش معقول. معقول العالم يشاهد هذه الكرة، ولكن لا نتكلم في حكم لأنه الكرة نتائج في الأخير. الترشح هو اللي به الفائدة، مش ممكن. ضربة جزاء cadeau، ضربة جزاء يشهد عليها القاسي والداني. الحرام عمره ما يثمر، وبلبول ان شاء الله يوقفها. مش ممكن دقيقتين لعب في الوقت الضايع. انا لوم ولادنا في اللحظة ذيك، لأنه الحكم يتصيد في أي هفوة. كان طاح في مالابو يعطيه البينالتي في باتا، لو طاح في مالابو يعطيه البينالتي في باتا. يمشي كرة يشوطها ويعدل النتيجة، extra time، يعدل النتيجة الفريق الغيني الاستوائي. حرام بصراحة، حرام حرام، مش ممكن، مش ممكن. هدف التعادل، ضربة جزاء cadeau. ناس سرقت مجهود فريق، ناس سرقت مجهود équipe في 90 دقيقة. نعاودوا نركزوا ونعاودوا ندخل المباراة نصف ساعة أخرى في ال extra time. مش ممكن. شرميتي يسأل لأنه خرج لل KO، مثلوثي يسأل لأنه كانت كرة ميتة وحطنا في الوضعية، وحكم لم يكن نزيه، لم يكن نزيه الحكم الموريسي راجندرا برسار، 45 سنة، آخر سنة في التحكيم. فييرا إيلونغ دوالا، دوالا توصل كرة عن طريق اليساري هيكي بولا، لعب الرواق اليمين بولا، يمشي الكرة حذاري عن طريق بلبو، رد بالك، والدفاع، وفي خطأ، في خطأ للفريق الغيني الاستوائي لخافير بلبوع. صفر بلبوع، فاول على الفريق التونسي. عمل كيما حب راجندرا برسار في اخر مباراة بحضرة العالم، بحضرة الكاف ورئيسها، بحضرة الناس الكل. راجندرا برسار سيشيرن، ماني قلت لكم انا في ماتش الكاميرون ضربة جزاء للروج واضحة واضحة واضحة، ترجع 2-2، تونس تترشح. كرة في الدقيقة 100، الوضعية صعبة جدا خاصة على المستوى النفسي، لأن الجمهور ضدك بدا يطمع في الماتش، حكم ضدك 1000%. les atouts الكل حتى المنتخب الغيني الاستوائي في ديه وفي ساقيه، لكن ان شاء الله ربي العالي ينصرنا. كرة المنتخب الغيني الاستوائي في دقيقة 100، دقيقة 100، كرة تقريبا تبعد 30 متر على الحارس بلبولي. كرة خطيرة للمنتخب الغيني الاستوائي، كرة لمنتخب غينيا، البلد الذي يكرم على إنقاذه الكاف وحياته وتنظيمه لكأس أفريقيا في الشهر الأخير. تمشي كرة المنتخب الغيني، التسديدة، الهدف الثاني، الهدف الثاني للفريق الغيني الاستوائي، الهدف الثاني لمنتخب غينيا الاستوائية. مخالفة ممتازة جدا، وخافير بالبوا لاعب استوريل يحط كرة في الزاوية 90، والهدف الثاني لمنتخب غينيا، الهدف الثاني للفريق الغيني الاستوائي. في وقت الحديث عن إكرامية الكاف لغينيا الاستوائية، بالبوا يحط كرة وهدف عالمي، كرة ممتازة من بالبوا ومستحيلة على بلبولي. هذه هي الكرة، هذه هي صورة الهدف الثاني. قلت قبل تنفيذ المخالفة اللي les atouts ولاو الكل عند غينيا الاستوائية. مخالفة ممتازة، مخالفة ممتازة، طلعها فوق الجدار، لفت دارت، هو هدف ثاني عالمي للفريق الغيني الاستوائي. هذه هي افريقيا، هذه هي الكرة، هذه هي الكان. منتخب 90 دقيقة يعمل احسن مباراة ليه، يتقدم بهدف يستحق التأهل، ولكن ديما نقولوا في الاخير التاريخ يحفظ اسم المتأهل. اخطاء فادحة ومقصودة. حكم مباراة غير وجه المباراة، حكم مباراة سرق المباراة. برافو من حسين الراقد، تمشي الكرة للفريق الغيني الاستوائي. 118 دقيقة عن طريق بالبوا، عن طريق بالبوا. ظلمونا سرقونا. ترجع الكرة مرة أخرى عن طريق عبد النور، ضربة جزاء. كرة للراقد، برافو، امشي يا يوسف، واحدة واحدة يا يوسف. المساكني تمشي كرة شيخاوي، وصلوا كرة يا شرميتي، شرميتي يمشي كرة منصر، واقف الشرميتي والكرة تمشي تماس. يلا مين، يلا مين، يلا نمشيو نمشيو. 118 34 ثانية. كان تعدلوا الآن حطوا في بالكم champion d'Afrique، كان ترجعوا في الظروف هذه راكم باش تنسوها. تمشي كرة عبد النور، يلا عبد النور، امشي عبد النور، خلينا chance اخرى في attaque اخير. عبد النور يمشي بالكرة، المنتخب الوطني التونسي، اخر كرة في المباراة. عبد النور تمشي كرة، فرصة كبيرة، وش ممكن، ضاعت على يوسف المساكني، ضاعت على يوسف المساكني. هل هي ركنية ام لا؟ فرصة كبيرة ضاعت على المنتخب التونسي، خسارة. شوف الكرة، شوف الفرجاني، شوف الكرة، فيها ركنية، فيها ركنية. ما تعطيهاش هذه ضربة جزاء، تعطيهاش ضربة جزاء حتى كان فيها شك 10%. ركنية ولا؟ يمشي محمد علي منصر، محمد علي منصر وكرة المنتخب التونسي، وزفرها خطأ، زفرها خطأ. مبروك الغينيا، مبروك الغينيا التأهل للنصف النهائي. مبروك لراجندرا برسار، سرقت ولاد صغار، لعبوا كرة ولعبوا رجال ولعبوا وحلقوا وقدموا احلى كورة واحلى ماتش في الكان. شكرا لعيسى حياته من عام 88 يحكم بحكامه في الكاف، يوزع فيها يمين ويسار ويعطي بالبطولات اللي يحب الدنيا وكرة قدم افريقيا بالمعارف. شكرا للاتحاد الافريقي، شكرا لتنظيم غينيا الاستوائيه التاريخي، شكرا ومبروك لرئيس غينيا الاستوائيه، وشكرا لصاحب الثنائية راجندرا برسار. ما حبوش يعطيو الكرة، مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن، مش ممكن. شيء يندى له الجبين يا مالك، شيء يندى له الجبين، شيء يندى له الجبين. ريت واحد كيبدا عامل عملة 60,000 ورقة حمراء خرجها. 45 سنة حكم دولي أخير. ريت يبدا ما عندناش ثقل في الاتحاد الافريقي، يكوروا بيك كيما يحبوا. سامحوني في الكلمة الدارجة. كرة من علي معلول، زفر قبل حتى دقيقتين. شكرا، شكرا لهذا الحكم المرتشي، شكرا لهذه الكرة التي لعبت في الكواليس غير الاستوائية، وصلت للنصف النهائي، وصلوها سامحني النصف النهائي. تونس خرجوها، ولكن الكرة تمشي، الرجال تتلاقى والكرة تدور. أنا اليوم أول مرة في هزيمة مفتخر بالمنتخب الوطني التونسي.